السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق الثقة، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم chambre La Rose اللي خرجت قوة الله يبارك، خرجت من اروع ما يكون خاوتنا. ان شاء الله نشرحها لكم وتكون نالت الاعجاب وضربوا عليها لمحه ومن بعد عطونا رايكم. خوتنا بعد ما ضربتوا عليها لمحه دوك ان شاء الله نشرحها لكم وعطونا رايكم. خوتنا la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40، la hauteur تاعها درنا فيها 2 متر 20، درنا فيها 3 بيبان مزالقه خرجت الله يبارك. خوتنا دوك ان شاء الله راح نشرح لكم la garde-robe ومن بعد نروحوا le lit تاعها la coiffeuse ومن بعد عطونا رايكم. خوتنا نبداوكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 3 les étagères. كي نقولوا 3 les étagères نقولوا 4 طبقات، 1 2 3 4. تلفت ثاني خيرك. يلا خاوتنا نروحوا la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها كيما تشوف la finition من برا تشوفها من الداخل. خاوتنا هنا درنا فيها طاجيره ب chromé، هنا تجي ال tringle تاعك ال côté toujours ب 60 على جال les costumes اللي طاير هنا باش ما يتكرفسوش. خاوتنا نزيدو نروحو للباب troisième، هذه سميناها la rose، درنا لها هنا شكل ورده بال doré côté gauche côté droite، ثاني خرجت finition مكموله الله يبارك. نزيدو نروحو للباب troisième، هاي ليكم خاوتنا درنا فيها 3 les étagères. كي نقولو 3 les étagères نقولو 4 طبقات، 1 2 3 4، خرجت الله يبارك. خاوتنا نزيدو نعطيكم ملاحظة هنايا، la garde-robe تاعها درنا فيها les pieds tomates، هاي لكم خاوتنا درنا لها 4 pieds على جال الارض والتسياق باش تكون مسهلة الحالة، وهذه على جال الطلبيه تاع المشاهدين تاعنا درنا فيها les pieds من تحت. واش تشوف في la garde-robe ولا coiffeuse ولا le lit ولا table de nuit خدمة واحدة. خاوتنا بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها روحوا le lit تاعها. Le lit تاعها اللي خرجت ثاني الله يبارك خرجت تحفة. هنا درنا بال antitache حاجة شابه، ال motif تاعها درنا هنايا بال doré بال blanc خرج لها motif الله يبارك. Le cadrement كاع bois منا côté gauche côté droite درنا لها ثانيك مراية تتلاصق مع ال table de nuit. البوك تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. ال motif في petit dossier يخرج motif متلاصق مع la garde-robe ولا مع table de nuit ولا مع ال coiffeuse، كاع خدمة متقونه الله يبارك بال doré. شوفوا خاوتنا la finition ما نحكي لكمش. خاوتنا بعد ما شفتوا le lit تاعها نروحوا les tables de nuit. Les tables de nuit ثانيك اللي خرجوا تحفة ثانيك وعاليين على الارض ثانيك toujours pieds tomates. هنا درنا فيها motif بال doré يتلاصق مع le lit ولا garde-robe ولا la coiffeuse يتلاصق خدمة واحدة. هذه table de nuit درنا فيها deux tiroirs و toujours رايه تركيه حاجة الله يبارك. درنا لها هنا قاعة زجاجيه في البرونز تخرج متلاصقه مع le lit هنايا خاوتنا يخرج design واحد. خاوتنا le lit تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، وكي نحزمو من table de nuit ل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70. خاوتنا خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوا le lit تاعها روحوا la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. خاوتنا le motif يخرج design واحد، درنا لها فيها 3 tiroirs بسم الله، 1 2 plus tiroir كبير. خاوتنا هاي ليكم، ودرنا لها قاعة زجاجيه toujours في البرونز، هنا واحدة كبيرة واحدة صغيرة. هاي ليكم خاوتنا finition ما نحكي لكمش اللي خرجت الله يبارك. خاوتنا ان شاء الله هذه la rose تكون نالت الاعجاب. وحنا واش نقول لكم السعر اللي راح ندير لكم حتى انتم ما تامنوش. السعر تاعنا درناه ب 13 800 فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا. خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله انتم تعاونونا بال partage و les j'aime le maximum، وحنا في الخدمه. خاوتنا نزيد نعاود لكم السعر تاعها. la rose هذه اللي درنا لها السعر تاعها ب 13 و 800 خاوتنا، فيها النقل والتركيب على 58 ولايه. خاوتنا واش نقول لكم، ان شاء الله تنال الاعجاب كما يقولوا. بعد الكلام سلام.